اخت شيمة وغانمة وعتبار ويصحب اخت شيمة وغانمة وعتبار لابن عمه ولخاله بمزايا كبار لابن عمه ولخاله بمزايا كبار انهض من اياش خير من لفتنا اخبار انهض من اياش خير من لفتنا اخبار ايش خير يا مصطيح ايش خير يا مصطيح لا غاب ولا ضيعنا ايش خير يا مصطيح لا غاب